سنة 2009 كنا ككنيسة في مصر بنمر ببعض الأزمات اللي صرخنا فيها ربنا كتير، وكانت كل الكنائس تقريبا فيها صلوات وصراخ يومي للرب 2009 و2010، بس 2009 تحديدا. وكان عندنا كفريق خدمة الكاروز كان عندنا اجتماع صلاة كل خميس لغاية الصبح في أحد الكنائس بوسط البلد، وكنا ساعات في 6 ساعات بنصلي، كنا ساعات نقرأ إنجيل، نقرأ سفر نبوي بالكامل أثناء العبادة والصلاة وإحنا واقفين. اليوم ده قرينا سفر إشعياء، وجالي تعليقات أثناء الصلاة، وتاني يوم يوم الجمعة إنه كلمة استيقظي استيقظي اللي كنا بنقولها في إشعياء 52 لمست ناس كتير، من ناحية إنه دي رسالة للكنيسة، إنه دي فيها حاجة تخص الكنيسة ما تخصش الأفراد، مع إن اللي قالوا كده كان ربنا بيلمس واقعهم المتألم المنتظر الواثق في الرب في الظروف صعبة، لكن كنا بصين لظروف الكنيسة في الوقت ده. أنا فاكر قعدت يوم الجمعة قصاد إشعياء 52 واستيقظي، ورنمنا الترنيمة دي يوم السبت في اجتماع الكاروز، وإحنا بنقول لنفسنا وللكنيسة ولكل مؤمن في ضيقة وأزمة أنه إصحى، فرح رب هو قوتك، أنه في نور، أنه في فجر، أنه في شمس، أنه في إبراء، أنه في نتيجة إيمانك استجابة للي أنت منتظره. استيقظي استيقظي البسي عزاكي يا محبوبة، البسي ثياب جمالك. استيقظي استيقظي البسي عزاكي يا محبوبة، البسي ثياب جمالك. أنا هو معزيكم، أنا هو الحي إلى الأبد. انتفضي من التراب وخذي مكانك يا مفدية، انفكي وعودي من سبيك. انتفضي من التراب وخذي مكانك يا مفدية، انفكي وعودي من سبيك. أنا هو معزيكم، أنا هو الحي إلى الأبد. لا أنساك أبدا، على كفي نقشتك، أسوارك دائما أمامي فأنت لي. لا أنساك أبدا، على كفي نقشتك، أسوارك دائما أمامي فأنت لي. أنا هو معزيكم، أنا هو الحي إلى الأبد. أنصتوا لي يا شعبي ويا أمة صغيري، قد أعلن خلاصي وذراعي تحكم لي. أنصتوا لي يا شعبي ويا أمة صغيري، قد أعلن خلاصي وذراعي تحكم لي. أنا هو معزيكم، أنا هو الحي إلى الأبد. ستعلمين أنني أنا الرب القادر، الذي لا يخزى أبدا منتظر. ستعلمين أنني أنا الرب القادر، الذي لا يخزى أبدا منتظر. أنا هو معزيكم، أنا هو الحي إلى الأبد. ترنمي وانشري وافرحي وهللي،
وأوسعي خيمتك وامتدي وامتلكي، ترنمي وانشدي وافرحي وهللي، وأوسعي خيمتك وامتدي وامتلكي، ترنمي وانشدي وافرحي وهللي، وأوسعي خيمتك وامتدي وامتلكي. أنا هو معزيكم، أنا هو الحي إلى الأبد. آتي بك وبنسلك إلى جبل قدسي، فيفرح ويهتف إلى الأبد في مظلتي. آتي بك وبنسلك إلى جبل قدسي، فيفرح ويهتف إلى الأبد في مظلتي. أنا هو معزيكم، أنا هو الحي إلى الأبد. أنا هو معزيكم، أنا هو الحي إلى الأبد.